السلام عليكم. اليوم ان شاء الله نحاول ندير لا كوريكسيون ديال تي بي ان بالنسبه للسيستم ديكسبلوطاسيون اوبن سورس. دونك الكيستيون 1 بوزيسيون نيفو دون لو ريبرتوار بيرسونيل. لا كوموند سي دي كتخليني في لو ريبرتوار بيرسونيل. دونك سي دي تخليني في لو ريبرتوار بيرسونيل. لا كيستيون 2 كريي سيت اربوريسونس. انكادير موان بي انكادير موان بي doc 2 doc 11 rapport doc 2 doc 11 exposé répété répété doc 2 doc 22 La question 3, position niveau dans le répertoire doc 22 en utilisant le chemin absolu. CD. Doc 2 doc 22. La question 4, créer les fichiers fichier 1 et fichier 2 dans le répertoire doc 2 نستعملوا le chemin absolu. Touch doc 2 fichier 1 et 2 Question 5. Créer les fichiers 3 et fichier 4 dans le répertoire PPT ونستعملوا le chemin relatif. Touch 2 points doc 11 rapport PP PPT fichier 3 4. Voilà. دونك نسيت هنا ما عنديش. لاحظوا معايا الشيما انا ما عنديش رابور وسط منه بي بي تي كاين وسط من اكسبوزي وانا هنا عطيتو رابور. دونك نورمالمون خصني ندير اكسبوزي. خصني هنا نحيدها وندير اكسبوزي. لاحظوا معايا لا كوموند دازت. Question 6. Copier le fichier 2
dans le répertoire ppt نستعملو le chemin absolu. La commande cp chemin absolu fichier جوج كاين عندي في دوك جوج. دونك غادي نهز لو فيشي 2 وفين غادي نكوبي نستعمل لو chemin absolu. غادي نكوبي في لو فيشي غادي نكوبي في لو ريبرتوار ppt. غادي نكوبي في لو ريبرتوار ppt. دونك دوك جوج دوك 11 exposé ppt. Question 7. Copier le fichier 1 dans le répertoire ppt et nommer-le fiche 1-copie. On stimule le chemin relatif. cp de point donc fichier 1 غادي نحطو في le répertoire ppt. donc 11 exposé ppt غادي نسميه fiche 1 coupé. Question 8. Renommer le fichier fiche 2 qui existe dans le répertoire doc juge en fiche 2. يعني نسميو الفيشي 2 اللي كاين عندي في دوك جوج نسميه يعني نبدل ليه السميه ونسميه فيش 2. دونك لا كوموند ام في قلنا كدير لينا ديبلاسي. لا كوموند ام في كدير لينا غونومي وكدير لينا ديبلاسي. الا لاحظتوا معايا هنا ما طلبوش ليا اش من شوما غادي نخدم. دونك ندير الشوما اللي عجبني في هذه الحاله، يا نستعمل الشوما غولاتيف يا نستعمل لو شوما ابسولي. دونك بالنسبه لي انا غادي نستعمل هنا لو شوما ابسولي. دونك جوج شكون هو لو فيشي اللي هو لو فيشي 2 شنو غادي نسميه؟ غادي نسميه دوك 2. شنو نسميو؟ قالوا لنا نسميو فيش 2. Question 9. Positionnez-vous dans le répertoire exposé en utilisant le chemin relatif. Donc, on va l'exposer en utilisant le chemin relatif. CD 2 points. شنو الريبرتوار غادي ندخلو ليه؟ هو exposé. دونك 11 exposé. لاحظوا معايا انا دابا لو ريبرتوار كورون ديالي، يعني لو ريبرتوار اللي داخل ليه دابا هو exposé. Créer en une seule commande dans le répertoire court le fichier suivant. les fichiers suivants يعني عاطيني لي فيشي هنا وخصني نكريهم في لو ريبرتوار كور. اش من شوما غادي نخدم؟ دونك ما ذكروش لي اش من شوما غادي نخدم. ندير الشوما اللي يعجبني، يا نستعمل شوما غولاتيف يا نستعمل لو شوما ابسولي. دونك دوتش فين غادي نكريي؟ في لو ريبرتوار كور نستعمل لو شوما غولاتيف. دونك جوج دوك 22 كور. fichier texte واحد جوج ثلاثة. دونك شنو هما لي فيشي اللي غادي نكري؟ ماشي فيشي وانما فيش. عطيني فيش نكري فيش ماشي فيشي. دونك عطيني فيش 1
2 3 وعطيني texte 1 2 et 3. Question 11. Positionnez-vous dans le répertoire rapport en utilisant le chemin relatif. أنا اش من répertoire داخل في le répertoire exposé. Donc أنا داخل في le répertoire exposé وقال لك استعمل le chemin relatif باش تدخل الرابور. دونك CD 2 points يعني 2 points طلعني هنايا وغادي نعطيه لو رابور. دونك غادي نستعمل CD 2 points ونعطيه لو ريبرتوار اللي بغيت نمشي ليه اللي هو رابور. لاحظوا معايا انا تحولت هنا لو ريبرتوار كورون ديالي ولا هو رابور. نشوفوا الكيستيون الاخرى. كيستيون 11. déplacer les fichiers texte 1 2 et 3 dans le répertoire rapport. La commande MV قلنا كدير لنا غونومي وكدير ديبلاسي. دونك MV باش من شوما عطاوني هنا اون يوتيليزون لو شومان غولاتيف. دونك غادي نستعمل لو شومان غولاتيف. انا كاين في رابور ولي فيشي اللي كرييت فين كرييتهم لي فيشي اللي كرييت فين كرييتهم في كور وغادي نستعمل لو شومان غولاتيف. دونك انا داخل في رابور غادي نستعمل لو شومان غولاتيف باش نديبلاسي لي فيشي تكست 1 اي 2 اي 3 اللي كاينين عندي هنا في كور. دونك CD ماشي CD عفوا لا كوموند ام في 2 بوين ها وحده 2 بوين ها جوج وغادي نعطيه دوك 22 وكور جوج 2 بوين 2 بوين دوك 22 كور تكست. هنا عندي لي فيشي يعني تكست 1 اي 2 اي 3 غادي نحاول ندير ايطوال باش نعبر ليه على تو لي فيشي كي كومونس باغ لو مو تكست وكيسالب واحد كيسالب شي حاجه. اولا نقدر ندير مثلا علامه استفهام يعني التكست كيسالب شي حاجه. دونك كيسالب واحد الرقم. فين غادي نديبلاسيو هنا في الرابور يعني غادي نديبلاسيو هاد لي فيشي غادي نديبلاسيوهم في لو ريبرتوار رابور. دونك نقدر هنا نجي ندير يعني لو شومان نقدر ندير لو شومان ديال الرابور يعني نكتب لو شومان ديال الرابور اولا ندير في هاد لو ريبرتوار اللي انا داخل ليه. دونك بوين كتعني ليا لو ريبرتوار اللي انا داخل ليه يعني لو ريبرتوار كورون. Donc, supprimer le fichier fiche 2 qui existe dans le répertoire doc juge. Donc, la commande rm باش من شوما غادي نخدم ما طلبوش ليا لو شوما غادي نستعمل لو شوما ابسولي دوك جوج فيش. Donc est un fichier donc rm1f باش نسيبريمي لو فيشي باش نسيبريمي ان فيشي كنستعمل rm1f. Positionnez-vous dans le répertoire PPT en utilisant le chemin relatif
دونك انا داخل في لو ريبرتوار بي بي تي، انا داخل في لو ريبرتوار رابور. دونك انا داخل في لو ريبرتوار رابور. انا داخل في لو ريبرتوار رابور وبغيت نمشي لو ريبرتوار بي بي تي ونستعمل لو شومان غولاتيف، يعني غادي نستعمل سي هادو بوان الاولى اللي غترجعني هنا، وغادي نعطيه لو نوم ديال لي ريبرتوار اللي كاينين تحت من هاد الريبرتوار هذا، يعني اكسبوزي و بي بي تي. دونك نحاولوا نجربوها هنايا. دونك سي دي دو بوان اكسبوزي بي بي تي. دونك لاحظوا معايا لو ريبرتوار كورون او لا لو ريبرتوار اللي دخلت ليه دابا هو لو ريبرتوار بي بي تي. Question suivante. Changer la direction vers le répertoire دوك 11. هنا تاني عاوتاني قالوا لي يدخل الريبرتوار دوك 11 وحاول تخدم لو شومان ابسولي. دونك هادي ساهلة، هادي سي دي دوك 2 دوك 11. دونك لاحظوا معايا لو شومان او لا لو ريبرتوار كورون اللي ولا عندي هو دوك 11. afficher graphiquement le contenu du répertoire دوك جوج. دونك هنا graphiquement ça veut dire يعني تبان لي بحال ليماج 3. كنعطيه لو شومان ابسولي دوك 2. دونك لاحظوا معايا دوك 2 وسط منو لو ريبرتوار دوك 11 و لو ريبرتوار دوك 22. بالنسبه لدوك 11 منو وسط منو اكسبوزي، اكسبوزي وسط منو بي بي تي، بي بي تي وسط منو هاد لي فيشي. هاد لي فيشي كيفاش داروا تجاو بالنسبه للفيشي 2 وهاد الفيشي كنا كوبيناهم في لي كيستيون. رابور كنا درنا ديبلاسمون، يعني ديبلاسينا هادوك لي فيشي، كنا جينا هنا بعدا كريينا لي فيشي فيش 1 فيش 2 فيش 3 حتى تكست 1 تكست 2 تكست 3 وديبلاسيناهم من هنا من وسط منكور وحطيناهم هنا في لو ريبرتوار رابور. بالنسبه للفيشي اللي كاين عندي في دوك جوج اللي هو كان سميتو فيشي 2 وسميناه فيش 2. كان عندي فيشي 1 وفيشي 2، بدلنا السمية ديال الفيشي 2 رجعناها فيش 2. نكملو هنا ليستي دو مانيير ديتايي لو كونتوني دو ريبرتوار دوك جوج. دونك مانيير ديتايي، ملي كنتكلمو على مانيير ديتايي هنا كنستعملو لا كوموند ls. هنا كنستعملو لا كوموند ls، لا كوموند ls موان l، لا كوموند ls موان l. هنا غادي نستعمل لو شومان دائما اللي هو ابسولي دوك 2. لاحظوا معايا من استعملت لا كوموند ls موان l. دونك هنا اشنو عطاتني؟ جبدات ليا لي ريبرتوار ولي فيشي اللي كاينين ديريكتومون وسط من دوك جوج. ما جبداتش ليا لي سو ريبرتوار ولي سو فيشي اللي كاينين وسط منهم. يعني كنلاحظوا بان دوك جوج اولا دوك 11 راه وسط منو لي ريبرتوار، دوك 22 حتى هو راه وسط منو دي ريبرتوار وحتى دي فيشي.
ولكن من استعملت لا كوموند ls موان ال جبدت ليا غير داكشي اللي كاين ديريكتومون وسط من دوك جوج. دونك غادي نبدل لا كوموند هنا. هاد لابارتي غادي نحاول نشرحها واحد شويه، غنخرج على لي كيسيون باش نحاول نشرح لا كوموند ls. دونك هنا غادي ندير ls موان ال دي ls موان ال دي ls موان ال دي على لو ريبرتوار دوك جوج. دونك هنا شنو جبت؟ هنا افيشيت لي زانفورماسيون ديال اولا يعني ليستيت دون مانيير ديتايي لو ريبرتوار دوك جوج. يعني هنا عطاتني لي زانفورماسيون على الريبرتوار دوك جوج بوحدو، لي دروا داكسي ديالو. هادشي دابا نشوفوه من بعد. لي دروا داكسي ديالو، ليوتيليزاتور، الجروب يوتيليزاتور، لا طاي ديالو، لا دات ديال الكرياسيون والوقت ديال الكرياسيون ديالو، وحتى لو شومان ديالو. واخا غادي نستعمل تاني لا كوموند ls موان ال ار دوك دو. هنا لا كوموند ls موان ال ار اشنو جبدات ليا؟ افيشات ليا يعني لي ريبرتوار وحتى لي سو ريبرتوار، يعني داكشي اللي كاين وسط من دوك جوج وحتى داكشي اللي كاين وسط منه. دونك لاحظوا معايا هنا دوك جوج قالك راه وسط منه يعني دو ريبرتوار اللي هما دوك 11 و دوك 22، ووسط منه حتى دو فيشي. هنا دوك جوج رجعت لا كوموند كنشرح في لا كوموند ls موان ال. هنايا نمشي ل ls موان ال ار في كتبتها. لا كوموند ls موان ال ار فين كتبتها؟ فوالا هي لا كوموند ls موان ال ار. اشنو افيشات ليا؟ افيشات ليا بان هاد الريبرتوار دوك جوج وسط منه دوك 11 ودوك 22 وحتى لي فيشي. وجات هنا عاوتاني قال لك دوك 11 ها شنو وسط منه؟ وسط منه اكسبوزي وسط منه رابور. جات هنا عاوتاني قال لك اكسبوزي راه وسط منه بي بي تي، وقال لك هنا عاوتاني بان بي بي تي راه وسط منه لي فيشي. هاد لي فيشي هنا تاني قال لك راه غابور، هاد غابور هذا راه وسط منه هاد لي فيشي اللي هما تكست 1 وتكست 2 وتكست 3. قال لينا عاوتاني بان دوك 22 راه وسط منه ان ريبرتوار اللي سميتو كور. وهنا قال لك لو ريبرتوار اللي سميتو كور راه وسط منه لي فيشي فيش 1 فيش 2 اي فيش 3. دونك بالنسبه لا كوموند اللي طالبين منا حنا افيشي graphiquement قلنا لا كوموند تري ليستي دون مانيير ديتايي لو كونتوني دو ريبرتوار دوك جوج. قلنا هنا غادي نستعملو لا كوموند ls. بالنسبه للريبونس ديالنا غادي نستعملو ls موان ار. هنايا غادي نستعملو لا كوموند ls موان ار موان ال ار. لا كوموند ال باش كتافيشي ليا لي دروا داكسي و لي زانفورماسيون، و ار باش كتافيشي ليا لي سو ريبرتوار و لي سو فيشي. دونك هادي جاوبنا عليها. بوزيسيوني دون لو ريبرتوار كور. هنا تاني ما حددوش ليا اش من شوما غادي نخدم بيه، واش شوما ابسولو ولا شوما غولاتيف. دونك غادي نستعمل اسهل شوما اللي هو لو شوما ابسولي دوك جوج دوك 22 كور.